الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد، وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله وقوته فقوله. الله أكبر. سبحان صنع الله حق الله أكبر. سبحانك يا الله صنع محمد الله أكبر. أستغفر الله وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى بحمده وصلى على محمد الله أكبر. بحول الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى بحمده وصلى على محمد سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وصلى على محمد الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده وصلى على محمد الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد، وتقبل شفاعته وارفع درجته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها ياسين غفور رحيم. أنت رب العالمين الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا الشهر أكرمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرض صيامه عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلته في القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلنا فيه ليلة القدر وجعلناها خيرا من ألف شهر. فيا المكين ولا يمن عليه متى عليها بمكان من النار فيها تمن عليه وتدخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.